بقالي فترة عايز أعمل فيديو عن الطريقة الجميلة دي بصراحة في زراعة النعناع. هي تنفع في زراعة النعناع وتنفع في زراعة حاجات كتير أوي كمان. هي طريقة ري ذاتي. تمام. وطريقتها سهلة جدا. بصوا، احنا بنجيب إزازة، بنقطعها نصين زي كده، بنخرم الجزء اللي تحت من فوق من جميع الجوانب 4 أخرام زي كده، والجزء اللي فوق برضو بنفس الطريقة بنخرمه من هنا 3 أخرام. أدا خرم، وأدا التاني، وأدا التالت. ونيجي على الغطا نفسه، بنخرمه من النص من هنا، ونحط حتة قماشة بنربطها من جوه، نربطها من النص كده ونعديها من هنا، وتتحط هنا كده كده. المية بتتحط تحت في الجزء اللي تحت لغاية الخرم هنا. طبعا بنحط ترابة فوق، تراب بالسماد بتاعه، ونزرع النعناع. أنا كنت هنا زارع عود واحد، هو عود واحد. المية تحت بتسحب النعناع، تحت بيسحب المية من تحت، يعني حتى وصل. شوفوا الجذور وصلت لغاية فين، جذور نازلة تحت. تمام. هي كانت بتسحب المية عن طريق القماشة، قطعة القماش، لغاية فوق، وبتروي نفسها بنفسها. بس الجذور لما كبرت ونزلت، شايفين الفروع جوه عاملة ازاي؟ الفروع جوه. انا طبعا هفتح النعناع دي وهوزعها على كام واحدة، بس بصراحة في خلال شهرين اتنين، أقل من شهرين كانت الزرعة نفسها بصراحة يعني إنجاز. بتروي نفسها بنفسها، عمري ما رويتها من فوق خالص. الاخضرار، شايفين نضارة الورق نفسه عاملة ازاي؟ بصراحة حاجة وهم. النعناع حاجة بصراحة بالطريقة دي. أنا ما جربتش أي طريقة، ما جربتش زرع تاني، أنا جربت النعناع بس بالطريقة دي. بس بصراحة نجح معايا نجاح رهيب. وطبعا المية دي بنحط لها السماد من تحت، سواء بقى هتحطوا NPK، هتحطوا مثلا سماد منزلي، سماد خميرة، سماد قشر البصل، سماد قشر الموز. بس بصراحة وهم. أنا أنصحكم تجربوا الطريقة دي، بجد حاجة جميلة. وهعملوك فيديو تاني وأنا بنقل بقى النعناع من هنا وبفرغه وبحطه في كذا بوت مثلا. طبعا هستخدم الطريقة دي وهستخدم طريقة تانية، لأن أنا ناوي إن شاء الله مثلا أستخدم بوت زراعي. هعمل كل الطرق بتاعة النعناع علشان الجماعة في البيت طبعا بنستخدمه. هزرع في البوت الصغير اللي زي ده. تمام. وهزرع كمان في بوت كبير زي ده. تمام. ماشي. وكمان هزرع في البوت الأكبر خالص، علشان طبعا بنستخدم النعناع بكثرة. بس دي لوحدها هتزرع لي 5 6 أقل واجب صغيرين على 2 كبار. هنشوف هتعمل معانا ايه بالظبط. هنشوف الكلام ده في الفيديو التاني اللي بعد كده.